عايزين الاخوان تبقى جماعه الاخوان بتاعت الجميع اللي كان كعادتها، جماعه الاخوان اللي كان خيرها بيغرق اللي براها وما ينساش اللي جواها. مش بمشي ناس شباب منشوئه وما اديش ولك لا اصله بيعارض القياده الربانيه. يا عم روح، هو بنجيب اهلك، عيب، ده ما يصحش، ده مش سلوك لا الاخوان ولا سلوك حد عاقل ابدا، ده سلوك الجعان مش الاخوان. اللي جعان وفجاه جه في الاخوان. الاخوان طول عمرها بتدور على اللي بره اللي محتاج بعد ما تكون مشبعه اللي جواها، مش بتجوع اللي جواها ورافصه اللي براها، مفيش كده. اتمنى ان اللجنه اللي شغاله دي تعمل على هذه التهيئه، واتمنى ان يكون الصف الاخواني اللي كان بيشكك في كل كلام الناس اللي بتقول ان في ناس مش عايزه اصلاح في مش عايزه لم شمل، اهو طلع الحمد لله الكلام مصرح به موجود بالنص في ان مكان السوبر مش راضي عن اداء المجموعه دي في مساله مش راضي. وطبعا في تفاصيل اكتر من كده زي بيان الشيخ القرضاوي اللي قاله طبطب، والا كان في تفاصيل مخزيه. ولذلك بدعو يا اخواننا الشهود على هذه الاحداث دونوها، اكتبوها، ما لاش تنشر دلوقتي، هتحتاجها. طيب تصوري ايه؟ تصوري ان نفس المجموعه هتحاول تعطل هذه اللجنه، مش هتسلمها ملفات، هتعطلها. الملف المالي في ايد حد معروف طبعا مش هيسلم الا يعني فين وفين بالعافيه، في قناه مش هيسلموها للناس، في مؤسسات بنشفان الريق زي ما حصل قبل كده، الا اذا يكون في اراده قويه جوه الاخوان وجوه الصف يعني يصر على اكمال هذه المسيره في اني لا كفايه لحد كده. في ناس بتتشنق، في ناس بتعدم، في ناس بتموت، في حلفاء انت بتخسرها، دول كانت واقفه معاك يعني 24 قيراط، النهارده انت ما تقتش ضامن انت بكره قاعد وبيكمل ولا مش مكمل، موجود ولا مش موجود. وده مؤشر خطير على مستوى انت النهارده ما بقتش تقول ان اعدائك بيزيد، لا ده انت حلفائك مش بينقصوا، بينتهوا. واصبح النهارده اذا طلبت قياده اخوانيه لقاء باي قياده سياسيه في بلد من حلفائها، اول ما بيتعرف ان الميعاد لقياده اخوانيه بيرفض، ما بيقابلش، مش عايز يقابل اخوان، وربما ولا سياسيين، وارد، انما اكتر مش عايز يقابل قيادات اخوان. ليه؟ في سخط عام من الحلفاء، سخط عام من القريبين، سخط عام من كل الناس اللي معاك في نفس صفك وخطوتك، لانك هذه المجموعه ما فيش عمل ولا كيان ينفع الاخوان الا ما هدته. احسبوها، هاتوها معايا كده واحده واحده. تحالف دعم الشرعيه، المجلس الثوري، كل الكيانات اللي اتعملت والمبادرات تدور عليها، تعالى فين؟ البرلمان، تعالى. تحالف دعم الشرعيه فين؟ مفيش، خلاص سحب منه معظم الناس بأريافة الاخوان. المجلس الثوري سحب منه كل الناس الثانيه بأريافة ما نفس المجموعه. البرلمان مجرد اسم، فين؟ اتأريف، حتى الافراد اللي بيزهق منهم بيتأريف، اللي يروح كندا، اللي يروح اوروبا، يروح اي دوله عربيه، زهق الناس خلاص، ما بقتش عندها نفس وحيل للخناق مع قيادات ما فيش منها فايده، وصف مش عايز يفهم او مش عايز يستوعب ايه اللي بيحصل، او مستوعب وفاهم بس خلاص، او عايش وبياكل عيش. او في ناس بعض شعورها يقول لك يا عم انا في وسط ناس لما اموت ناس صلي عليا، في ناس شعورها كده، بس ده مش صح. فاذا اتمنى ان يكون في رغبه صادقه من اللجنه الموجوده ومن العقلاء في ما تبقى من الجسد الحي في الاخوان، ان يتم التجاوب والعمل والخروج بالعوده بالاخوان الى على الاقل بحالها او بحاله جيده، الحاله اللي انعلها الدكتور محمود عزت في اخر فيديو له اللي جاي في مسلسل الاختيار. نتمنى ان احنا تعود الجماعه الى ما قبل الثوره، نتمنى، ده يعني حلم كبير، يعني الناس ترجع. واللي قاله ابراهيم منير وقالوا الاخوان لنا في مجلس الشورى، احنا خطتنا الان نصاب البقاء ان يبقى تنظيم الجماعه. طب يا عم ابقوا تنظيم الجماعه، بلاش ما تسقطش انقلاب يا سيدي، ده صعب عليك، ده اقل ما فيها، يعني ان على الاقل تبقى الجماعه جماعه حيه نشطه فيها يعني وجودها وثرائها. ده يعني بعض اللي يعني الخواطر او الامور والمعلومات اللي حوالين القرار الاخير اللي حصل في تركيا من الغاء او حل مكتب اداري تركيا ومجلس شورى تركيا،
وان في 6 شهور فتره انتقاليه تتم فيها انتخابات وتهيئه الاجواء. نتمنى، نسال الله سبحانه وتعالى ان يعين الجميع على الخير وان ييسر امر الجميع، اللهم امين. في حد باعت سؤال بيقول ليه القيادات في السجون ما ياخدوش قرار لاصلاح الامور؟ الجماعه خاصه هم اللي بيدفعوا عمرهم. الاخوان اللي في السجون الله يكون في عونهم، يعني الناس اصلا يعني ما بيشوفوش اهاليهم ولا بيخرجوا من الزنزانه الحبس الانفرادي، فهقول اللي في السجن بره جوه اللي في الزنقه يفكر للي في الوسع؟ كلام مش منطقي يعني. ما وقبل كده ما الدكتور محمد بديع طلع قرارات للدكتور محمود حسين ان في لجنه ما يصدرش قرار بالعوده اليها، وبعدين قال لك لا ولايه الاسير. رفض قرار الدكتور الاستاذ المرشد اللي هو بدايه يقول لك السمع والطاعه. طب فين السمع والطاعه؟ فاتمنى طبعا، لا احب ان يحدث في الاخوان انشقاق كما حدث في 2015، لان كان مش هين، ولا يحدث اي هزه بهذا الشكل. اتمنى ان الاخوان تجري اجراء سلميا عاقلا راشدا، وان يا جماعه الناس اللي كانت بتفكر في نفسها وبس كفايه، يعني كفايه. اعتقد شبعتوا خلاص، الحمد لله، ربنا يقويكم، يعني مش محتاجين اكتر من كده يعني. خلاص بقى عندكم محلات وعربيات وعمارات والدنيا، وعيالكم الحمد لله ماشيه دلوقتي زي الفل، وناس خدت جنسيات الحمد لله يعني. خلاص كفايه عليكم، سيبوا الدعوه تشتغل، ها، وخلاص شبعتوا باللي ربنا ييسر لكم بيه، يعني ربنا يهنيكم بيه. فده وجهه نظر يعني. الأحداث الأخيرة المستجدة في جماعة الإخوان المسلمين. النهاردة كلامنا فيه شق، الناس هتظن أنا بتكلم عن تاريخ قد ما أنا بتكلم عن أحداث معاصرة، لكن فيها أمور في تاريخ في الزمن، لأني عشان تفهم الدنيا ماشية إزاي. القرار الأخير اللي طلع من الأستاذ إبراهيم منير القائم بأعمال المرشد العام للإخوان المسلمين، إني حل مكتب إداري تركيا ومكتب شورى تركيا، وإجراء انتخابات في مدة في خلال 6 أشهر. طبعا هو كان القرار قبل إن تبقى الانتخابات من قبل كده أصلا يعني، لكن الانتخابات اتأجلت لخلال 6 أشهر. مكره أخاك لا بطل، مش قرار الإخوان يعني، إنما أسباب أخرى. طيب إيه القصة عشان نكون بس يعني واضحين في الصورة؟ القصة إني بعد ما الأستاذ إبراهيم منير ما تولى الملف إن هو القائم بأعمال المرشد، بعد اعتقال الدكتور محمود عزت ربنا يفك أسره وأسر الجميع، كان دايما المجموعة بتاعت الدكتور محمود حسين ومن حوله والمنتفعون بأن الوضع يفضل بهذا الشكل، كانت المجموعة دي كل ما يجي الأستاذ إبراهيم منير وبعض الناس معاه في نفس التوجه الآخر، إن إحنا يا جماعة ما ينفعش نبقى جماعة متشرذمة والخلاف ده، وعايزين نتوحد وعايزين الدنيا ترجع والناس نعمل لم الشمل. كان كل ما يقول على طلب معين يقولوا لا أصل إحنا تواصلنا مع القائم بالأعمال الدكتور محمود عزت في مصر وقال لا على كذا. وطبعا اللي شاف مسلسل الاختيار 2 آخر حلقة آخر لقطة في تسجيل فيديو معمول مع الدكتور محمود عزت، لا يوضح ان الراجل ربنا يفك أسره السن والتعب والدنيا، لا مش ممكن ده تقول لي ده راجل كان بيدير جماعة لا جوه ولا بره. التركيز مش قوي، بيجيب الجملة مع بعضها. طبعا انا عارف ان الفيديو مقصوص منه حاجة وبتاع، بس في النهاية بتقدر تعرف صيغة الكلام والطريقة نفسها. 2 قال بعض كلمات انا عارف ده الرؤية بتاعت القيادات دي في هذه المرحلة. المهم كان دايما لما يحب كانوا طبعا ما بيتواصلش الاستاذ ابراهيم ولا اي حد غير الدكتور محمود حسين ومجموعته، انه دول اللي بيعرفوا يتواصلوا مع الدكتور محمود عزت. فاي حاجة عايزين يعملوها يتقال لك والله اصل القائم بالاعمال قال الكلام ده. زي في مره برضو قناه الحوار لما استضافتني مع الدكتور طلعت فهمي من 5 سنين او 6 سنين، فقام الاستاذ اسامه جويش في برنامجه في الحوار بيقول له ليه ما رفضت تلتقي انت وعصام تقريبا في قال اصل القائم بالاعمال قال لنا. فكان كل حاجه بالمناسبه
عايزين يعملوها كانوا يلزقوها للدكتور محمود عزت، حتى لما رفضوا مصالحه القرضاوي شيخنا الشيخ القرضاوي فبركوا رساله على لسان الدكتور محمود عزت فيها اساءه للشيخ القرضاوي. انا ليه بقول الخلفيات دي؟ بس عشان تعرفوا الدنيا ماشيه ازاي والعقليات دي بتدير ازاي. واللي كنا بنقوله زمان من سنتين وثلاثة واربعة وخمسة وستة، وكان بيطلع ناس من الصف الاخواني تشتمنا وان كدابين وتشق الصف، الان يصرح به الاستاذ ابراهيم منير ومعظم اللي في الجماعة ان يا جماعة الاشكالية في محمود حسين ومن حوله مجموعة مش عايزة اي حل في الاخوان، ولا عايزة أي إنجاز ولا أي تقدم في هذا الملف، ومسيطرة هي وفرق مجموعة معاها من المنتفعين بأن يفضل الحال ده زي ما هو. وطبيعي أما يبقى واحد لعلة أنه مرتبط بالدكتور محمود حسين فيبقى مرتبه 4000 دولار، ما بياخدهاش دكتور في جامعة بينتع يوميا كم محاضرة وعادي وناس بقى، فكمية الانتفاع لا، في كمية بسيطة. فالوضع ده مهم جدا يستمر على هذه الحالة. لما كان دايما يتقال والله عايزين يحل، او ناس تقابل الاستاذ ابراهيم منير وتقول له عايزين نحل، فالناس كلها تقول لك والله الراجل عنده رغبه، بس بتقف فين؟ كل الناس عارفه موضوع المصالحه في الاخوان او التطوير في الاخوان بيقف فين. ما بدافعش على الاستاذ ابراهيم منير، بل انا بحمله جزء من مسؤوليه المرحله اللي فاتت في انه كان كل ما المظالم اللي بيرتكبها الدكتور محمود بن حسين ومن معه بيختم عليها الاستاذ ابراهيم منير. فانا ما ببرئوش يعني، بس بقول لك من باب ان في النهايه لما بنقارن ايهما اخف يعني ضررا على الجماعه واكثر رغبه في الاصلاح كان الاستاذ ابراهيم منير، والاكثر ضررا والاقل نفعا كان الدكتور محمود حسين. وانا بقولها وش بوضوح بتفاصيل بدلائل بشواهد، وده مش موضوعنا عشان افصل فيه كتير. يا جماعه ما نفس العمل ده اتعمل في كيان اكثر شورى واكثر اختيارا في سنه 2015 لما طلعت مجموعه الدكتور محمود حسين ربطت تربطتها مع محمود الابياري في لندن وراحوا للاستاذ ابراهيم منير وطلع قرار بالغاء مكتب الخارج. مكتب الخارج اللي انتخبوا كام؟ 4 دول، 4 دول، مش دولة واحدة ولا أفراد دولة واحدة، بجرة قلم اتلغى. مين اللي لغاه؟ اللي ما شاركش في انتخابات ولا شارك في أي شيء. طيب، ثم اتلغى مجلس شورى تركيا ومكتب تنفيذي تركيا اللي كان منتخب في أواخر 2014 أوائل 2015. الأزمة والقصة بادئة منين؟ بادئة من إني إيه أزمة الإخوان الاختلاف؟ إنك شايف طرفين، طرف كان أنا أقدر بسميه الجزء الحي في جماعة الإخوان المسلمين، شايف إن يا جماعة إخوان ما قبل الانقلاب العسكري غير إخوان ما بعد الانقلاب، وإخوان ما قبل الثورة غير إخوان ما بعد الثورة. فالناس اللي طلعت من مصر بعد الانقلاب شافت إن ما ينفعش أبدا حالنا نفضل بنفس رؤانا وخططنا ولوائحنا وشغلنا، لا، احنا ناس مش رايحين الخليج عشان رايحين إعارة، ده احنا ناس طالعين عشان نسقط الانقلاب. طب احنا عشان نسقط الانقلاب الأدوات اللي شغالين بيها دي واللوائح دي ما تسقطش دبانة بتزني حوالين راسك. فأجبر الناس على إن يتعمل مكتب خارج يختار من ماليزيا 1، السودان 1، تركيا 2، قطر 3، بناء على تمثيل نسبة المصريين فيها. لسوء الحظ، حظ الناس اللي عايزة تصلح في الجماعة، إني بدأ بتركيا، ولما بدأ بتركيا اتعملت الانتخابات على كل الأسماء اللي تصلح عليها الشروط. الدكتور محمود حسين خد أقل أصوات، حوالي 6 أصوات، مش عارف من كل ما حصلش 1%. وكان مطلوب من مجمعين انتخابيين يطلع 8 و8، لل16 يتاخد منهم 2. فما طلعش ولا واحد ممن يدير حاليا ولا واحد محسوب على هذا التوجه، طلعوا ناس كلها توجه آخر. فده نبه لأني يتحاول يتلعب في نتائج الدول التانية. ثم ان هم يخططوا في مسألة المكتب التنفيذي اللي في تركيا وشورى تركيا، لان هتبقى دي قلب الأداء الإخواني ورمانة الميزان. استدعوا المهندس مدحت الحداد من السودان، وتم تربيط يلف على
مناطق وبتاع عشان يتجاب كانه يعني ده طريقه عند الاخوان، شغل التربيب بتاع الاحزاب والحزب الوطني، تلفف واحد كده على ان ده اقرب واحد للقياده واقرب واحد للفكره الاخوانيه، فالناس تصوت، تدي له تصويت عليها، مش تصوت التصويت بتاع اللطم، لا تصوت التصويت الانتخاب. وهو في مره المهندس مدحت يعني قالها عفويا، وقالها بعض الناس، قال لك يا جماعه هو قال انا ذنبي ايه؟ الناس اخواننا استدعوني وانا جيت تلبيه وتنفيذا للامر يعني. مش ما علينا، معلش انا بحكي ده عشان ما حدش يفتكر ان انا بعيد عن الموضوع، لا هو الموضوع يعني واخده على بعضها كده. قعدنا الاخوان في تركيا مش قعدنا انا عصام، لا قعد كل الناس اللي هم بتوع لوائح ونظم ولفوا في تركيا عشان نعمل لائحه جديده، ان احنا يا جماعه ما ينفعش تحكمنا لائحه الخليج، لان الناس اللي في الخليج ظروفها شغالين في الدره مع ناس رايحه بتاكل عيش وحاجات بسيطه، انما احنا جايين لهدف واضح، اسقاط الانقلاب. تمام؟ وعندنا اجواء قريبه لاوروبا في بعض الاجواء الحريه، فمش محتاج ان انا اشتغل في سراديب وتحت الارض زي بعض اخوانا في الخليج، ربنا يوفق ويعين الجميع يعني، مش سخريه قد ما بقول توصيف وضع وواقع يعني. طيب اذا اللائحه اللي جايه ده فما تنفعناش لائحه رابطه الاخوان المصريين في الخليج، ولا تنفعنا لائحه مصر ان احنا مش في مصر، انما الاقرب لينا لائحه اتحاد المنظمات او الاخوان في اوروبا. فاحنا قلنا نعمل لائحه تناسبنا، وعملوا جلسات عصف ذهني ومشوره للجميع في كل حته، وقعد الناس حطوا في اني لابد المراه تمكن في جماعه الاخوان المسلمين والشباب، واتحط كوتا للشباب، 5 من الشباب ما يقل سنهم عن 30 سنه او 35، و5 نساء، والمكتب التنفيذي هيبقى 9 افراد من مجلس الشورى، اللي يبقى مجلس الشورى 40 واحد، يطلع منهم 9 مكتب تنفيذي، منهم على الاقل يكون فيه 2 من النساء و2 من الشباب، يبقى الدنيا اتوزنت. ده اللي قدرنا نعمله، ان ده بدايات اصلاح لهذا الامر. ويكون في جمعيه عموميه بعد كل سنه، شريطه الجمعيه العموميه دي فيها سحب ثقه او اعاده ثقه، يعني هنحاسبك بعد السنه عملت ايه، الفلوس فين، اتعمل بها ايه، طرح ايه، الخطه اهي، ايه اللي اتعمل، خلاص. وبعد سنه على راس كل سنه من ال4 سنين بتوع اللي هو مسؤولين فيهم يتحاسبوا على ماذا حدث. والله كنت صالح وكويس كمل، مفيش سحب ثقه. وحطينا معيار لسحب الثقه ان يعني يكون عدد كبير، يعني مش عدد قليل يعني، عشان ما تبقاش اي حد يتلكك يعني. خلاص بدانا نشتغل، وطبعا ربط هذا الفصيل طبعا المجموعه، وقدروا ياخدوا المكتب التنفيذي معظمه ما عدا النائب اللي كان المهندس اشرف بدر الدين، وكانوا يجتمعوا من وراه ويعملوا القرارات من وراه، وكان بدا يشتكي الى ان استقال خلاص، وبقوا هم كلهم على بعضهم مع بعض ماشي، وتركنا لهم ان يعملوا. كنا بس في مجلس الشورى بنجتمع، في اول مره بقى كان في مشاكل حصلت وناقشنا يعني بدون زعل ملف فساد مالي اكتشفناه في الجماعه، ناقشناه ل3 كبار من القيادات بوضوح، ما بخبيش فيها يعني، والكل يعرفها بالمناسبه، ومش هقول لا الاسماء ولا القصه والحكايه، مش نموذجها يعني. فده ما اعرفش هل كان لحسن حظنا لسوء حظنا ان كان اول العركه عركه على 3 رؤوس كبار، وان لا لابد الامور تدار، وحطينا لائحه كيف يتم التعامل مع الملف المالي، وتعامل لجنه التحقيق كانت من الاستاذ صلاح عبد المقصود وزير الاعلام السابق، والاستاذ الدكتور محمد الفقي رئيس البرلمان المصري، والعبد الله الفقير عصام تليمه. كنت انا طبعا المرار اللي مش طايقينه اخواننا الباقيين، طبعا اللجنه على راسي من فوق، الناس كانت ناس محترمه يعني. مشينا والدنيا مشيت، بنقوم بدورنا كمجلس شورى، فوجئنا باني لا يعني في سعي حثيث الى انقسام الجماعه من طرف مجموعه الدكتور محمود حسين والمجموعه اللي معاه اللي هي المكتب التنفيذي بقياده المهندس مدحت، والمجموعه اللي معاه بقيه ال9. كان بدايه عركه ان جبهه كمال وجبهه عزت، او هذا المصطلح الاعلامي، وهو ما كانش فيه لا جبهه عزت ولا جبهه كمال، ولا كان الخلاف زي ما كان بيتصدر اعلاميا ان السلميه ولا سلميه، ده كلام كذب نحن شهود عليه
لم يناقش في مجلس شورى الإخوان ولا مرة إن في خلاف على السلمية وغير السلمية، إنما كانت بس الشو إعلام يتاخد لعلة ناخد اللقطة وناخد التضامن. طيب ثم ماذا حدث؟ ماذا بعد؟ قرب ميعاد الجمعية العمومية بعد السنة الأولى، وقبلها حصلت عركة عزل المتحدث الإعلامي باسم الإخوان اللي في مصر محمد منتصر، وتعيين الدكتور طلعت فهمي. طيب وده لها قصة برضه نفس الحالة، مش هتكلم فيها دلوقتي يعني. ثم أزمة مكتب الخارج، الناس مش عايزة تسلمهم لا ملفات بنفس الروح ولا في تعاون، في تربص، وبدأ انشقاق المكتب وناس استقالت، ثم ألغي مكتب الخارج. خلاص جت في قلب مجلس شورى تركيا والمكتب بنتناقش، يا جماعة ليه مسؤول التربية في تركيا بينقل الخلاف والنزاع للصف الإخواني؟ يعني في خلاف بين الناس، المفروض أنت في التربية مسؤول عن رعاية الناس تربوية، مش إنك تزود الخلاف. فكان بيتبنوا رأي معين، هي جابت الدكتور عزت وبدأوا يطلعوا كلام يسيء للدكتور محمد كمال، ورسائل المفروض ان هي خاصة بينهم من طرف واحد، ما يقولوش الرسالتين، الرسالة فقط اللي تؤدي للغرض. في هذه الفترة دعا الدكتور القرضاوي الطرفين، جبهة الدكتور محمود عزت اللي كان بيمثلها في هذه الفترة اللي راحوا قابلوا الشيخ الدكتور محمود حسين، الاستاذ محمود الإبياري، الاستاذ ابراهيم منير. الطرف الآخر راح منه الدكتور احمد عبد الرحمن، الدكتور علي بطيخ، الدكتور عمرو دراج. طيب على ما اتفق الشيخ القرضاوي قال خلاص نفس اللي نزل الان في قرار الاستاذ ابراهيم منير. يعني هو بالمناسبه قرار الاستاذ ابراهيم منير اللي هو على مستوى تركيا هو نتيجه محصله جهد لجنه الشيخ القرضاوي، والشيخ القرضاوي عشان يزود عمل اللجنه جمع 10 من كبار العلماء معه. طيب ماذا تم؟ كان من البدايه هذه المجموعه اللي رايحه الدكتور محمود والاستاذ ابراهيم والاستاذ محمود الإبياري مبيتني مش هتستجيب لاي شيء هيقول له عليه الشيخ القرضاوي. الشيخ قال ان هو مش عايز يعمل اي شيء يعمل فتنه، انما يهدي، وقال ان احنا نعمل 6 شهور تمهيد بعدها انتخابات شامله لكل مستويات الاخوان. بعد الجماعه ما حضروا في الاخر قالوا للشيخ طب هنشاور ونرجع لك. ثم قالوا على لسان الدكتور محمود عزت رساله لا يمكن يقولها، ان يعني عنفهم انتوا ازاي تروحوا للقرضاوي؟ مستحيل. انا اعرف الدكتور محمود عزت اختلف معاه اداريا فكريا، لكن لا تختلف على اخلاق الرجل ورقي الرجل، لا يمكن دي تطلع من لسانه. وكانوا بيخططوا اني لا ولا القرضاوي ولا ميق قرضاوي ولا نسمع لحد. مبادرات للنواب، نواب الاخوان عملوا مبادره نفس الحاله، وكتبوا تقارير واضحه موجوده مين المخطئ مين السبب المشكله فين، وقالوا مش هنتكلم على ده، هنتكلم عن الحل، هنحتفظ بالداتا بتاع المعلومات مين اللي اخطا ومين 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 ومين، مش ده ما يهمناش، اللي احنا يخصنا نصلح ما في الجماعه. طيب برضه رفضها الدكتور محمود حسين ومجموعته. طيب ثم تحالف دعم الشرعيه مبادره ايضا، وكتب الدكتور عطيه عدلان يقول مين اللي رفض في مقال على العرب 21. مساله انا بقولها حقائق. ثم وثم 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 مبادرات لا اول لها من اخر. وكان كتير من الناس لما بتقابل الدكتور محمود حسين يقول لك ايه، يقول لك الجماعه هتتشق، يعني الان عاجلا او اجلا، يعني انت مش قاعد بتجهز انك تلم، قاعد بتجهز ان ده هيحصل يحصل. ما فيش شيء قدري بهذا الشكل. يعني الشاهد اني كل هذه التجارب وكل هذه لا رفضت تماما. ثم بدأ يتصدر في اني خلاص طبعا حصلت الازمه، المعركه اللي بين جبهه عزت وجبهه كمال في مصر اللي فيها تفاصيل مش وقت الحديث عنها دلوقتي، بل فيها تفاصيل لازم الناس تدقق فيها. منها مسألة غريبة جدا، كيف ان ينزل مسؤول الاخوان المسلمين المصريين في قطر الدكتور محمد عبد الوهاب ينزل مصر
في 2015 بعد الفض يعني بسلاسة لعلة يعني تواصل مع، وتقال لي تواصل مع ودي اللي قالوا لي الدكتور محمود حسين ان في دون تنسيق دون اي شيء، مساله طبعا في علامات استفهام. اذا كان في تعنت في قبول اي مبادره لاصلاح او اي بادره ان الناس تلتئم او ان الناس يعني تصير صفا واحدا، انما اصرار على يظل دكتور محمود حسين ومجموعته زي ما هم في ايدهم كل شيء وخلاص، واحتكار ان هم اللي بيتواصلوا مع الدكتور محمود عزت بس. طيب ماشي تمام، امنا بالله يا سيدي، اعتقلوا الدكتور محمود عزت. وكنا بنقول يا جماعه ليكم في كل مكان في كل مره يا جماعه اني الرافض لهذا الامر واللي دعا لهذا الانشقاق واللي خطط له واللي سعى اليه واللي رفض كل الايادي الممتده واللي تكبر على كل الناس ولا الذي لا يفعل اي شيء ولا يريد اي احد ان يفعل اي شيء، ثم يعني تفاصيل يعني النهارده مثلا الدكتور محمود حسين ايه اخبار دلوقتي؟ الاخوان زي الفل، بس عندنا مشكله، في عندنا قناتين بيهاجموا في الاخوان، الشرق ومكملين. تدور في الشرق ومكملين فين الهجوم ده؟ فيش. ده كم واحد كده بيعرضونا يعني 1% وادينا زي الفل. طب تمام الله يوفقك، يعني بتنجز في الامور الله يعينك يعني. طيب مشيت اعتقل الدكتور محمود عزت، خلاص بقى في ازمه دلوقتي اني الاستاذ ابراهيم هو كان اتعمل نائب، ونائب منين ما انا برضه ما اناش عارف يعني. هو قال لك الدكتور محمود عزت عينه نائب، طب الدكتور محمود عزت نائب، النائب يعين سكرتير ما يعينش نائب، مش في نفس الدار، ما فيش حد مدير يعين مدير. ومع ذلك مشيت هم حضروا العفريت وما عرفوش يصرفوه، حضروا الدكتور ابراهيم منير وحطوا ان مصلحته ان هو دلوقتي ايه النائب المرشد مع الدكتور محمود عزت. اعتقل الدكتور محمود عزت، خلاص يبقى مين اللي موجود؟ الدكتور الاستاذ ابراهيم منير. استاذ ابراهيم منير خلاص كنت بتقول لي الدكتور عزت رافض، القائم بالاعمال رافض، بتواصل معاه بس خلاص ما بقاش في اي قياده موجوده غيره. والدكتور محمود حسين بيقول لي انا الامين العام. هنا الاستاذ ابراهيم منير راح مطلع نص، طب انت كنت مخبيه ليه كل ده؟ ان الدكتور محمود حسين منصب الامين العام للاخوان ملغي من 2012. طب يعني اذا سايبه بيتحكم وسايبه بايه؟ يعني من 2012 ليه؟ اما هو مش امين عام من 2012. امتى بتجيبوا المناصب وامتى بتلغوها؟ ماشي. طيب اصرار على ان لا المنصب ده ملغي وان يتعمل لجنه تدير تلم شمل الاخوان، برضه وضع العصا في العجله الدكتور محمود حسين ومجموعته. طيب عملوا ايه بقى المجموعه؟ اللجنه اللي تدير اشترطوا عدد منها يكون منه، واشترطوا الا يكون مسؤول هذه اللجنه لا الدكتور جمال حشمت ولا الدكتور حلمي الجزار. شرط. وطيب الملف يمسكوا ايه؟ والناس مش فارقه معاها يعني لا الدكتور حلمي ولا الدكتور حشمت، الناس مش بيدور على مناصب يعني. لان الدكتور محمود حسين كان عايز اللجنه دي اللي بما ان هو ما بقاش مسؤول او امين عام، يبقى اللجنه دي اللي ماسكها يبقى على الاقل فيها رجالته. اذا هو غاب بجسدي وهو عضو فيها يبقى موجود باغلبيته. اول ملف لازم ينجز ايه؟ لم الشمل. برضه وقف زي اللقمه في الزور الدكتور محمود حسين في ان ما عندناش اصلا ليه ايه لم شمل؟ الاخوان لحمه واحده والحمد لله. احنا عندنا كم واحد كده ده بتاع عنف وده مش عارف بتاع ايه وده يعني خارج عن، وده مفصول وده مستقيل والدنيا زي الفل واحنا تمام ما فيش لم شمل خلاص بح خلاص خلصنا يعني. برضه الدنيا كان من 7-8 شهور الناس كانت مؤمله خير ان يعني على الاقل الناس القرار الوحيد اللي انت تملكه كقياده لا تملك قياده الاخوان ان تفعل شيئا في المشهد الا حاجه واحده، يتوحدوا بس. ده الحاجه الوحيده اللي في ايدك، لا في ايدك تسقط انقلاب ولا في ايدك تعمل فعاليات ولا في ايدك تعمل اي حاجه خالص بالمناسبه يعني. فحتى الحاجه اللي في ايدك الوحيده اللي تعملها مصر ما تعملهاش، ومصر تفشكلها، ومصر تصدر وجهات للاخوان لا تصلح تكون حتى
صف عاشر يعني، ربنا مع احترامي وتقديري يعني ربنا وفقها يعني. طيب وبقى في خوف، يعني خلاص انت بالكذب ادعيت ان في ناس اتفصلت عندك وفصلتها بالكذب وقلت اسماء تقيله، بدأ الحرب تبقى جواهم في جواهم. فمره يطعن في المهندس ايمن عبد الغني لانه خايفين لان الشباب بتحبه فممكن يبقى كيان قلقهم، برضه قلقين من الله يرحمه، الشباب بتحبه الله يرحمه وربنا كتب له القبول والحب في قلوب الناس، مش هيشتريها يعني، ربنا اللي اداها له. بقت برضه يدققوا ويشددوا على ناس جواهم، اللي كانت ناس بتقول لنا يا جماعه واهدوا شويه، يقول لك لا والله وجودكم كان رحمه لينا، على الاقل ما كانوش بيهرسوا فينا بالطريقه دي. ماشي. طيب اللجنه اللي عملها الاستاذ ابراهيم منير وفيها الدكتور محمود حسين وعدد الناس عشان تلم ما لمتش شمل، بل بالعكس شغاله زي ما بيقولوا كده، كل ما يجي لهم حد احنا زي الفل، ما عدا قناتين بيشتمونا ليل نهار وهدفهم يحطموا الاخوان، مكملين والشر. وبيقولها بالمناسبه عشان ما حدش وبيقولها في وش اصحاب، بيقولها وبينزلها بريد للناس وبينزلها كل حاجه وبيقولها لاي ضيف يقابله، يعني ما بيخبيهاش يعني. طيب اللجنه ما فيش الكلام ده. فالاستاذ ابراهيم والناس اللي كل ما يقابلوا حد كل شويه تلاقي احداث اعدامات، احداث احداث احداث. فاخر شيء طبعا استقرت عليه الدنيا ان لا نعمل انتخابات. قرر الاستاذ ابراهيم منير والمجموعه اللي معاه من حوله ان يتعمل انتخابات ولا يشارك فيها القيادات اللي موجوده دلوقتي. فطلعوا القيادات دي لا دي ماده مش لائحيه وازاي تمنعونا؟ هو انتوا يا جماعه تقولوا لما يجي حد يترشح جواك تقولوا انا لا نولي لا نوليها لا نعطيها من طلبها. طب واللي ما فيها وماسكها بايديه واسنانه ياخدها ازاي؟ يعني رسوا الناس على حل، انتوا بتاع ربنا. طب يا عم ليك مذهبك ايه في الدين؟ ما توليش اللي بيترشح، طب اللي ماسك في منصب ومش عايز يسيبه. يعني بالمناسبه مكتب الاداري والشورى اللي في تركيا اللي محلول ده اصلا هو منتهي من سنه، منتهي من سنه اصلا تاريخه. طيب قال لك لا ده ما ينفعش، وطبعا وقال لك الاستاذ ابراهيم بيعمل انقلاب، ده بيشق الجماعه وبيعمل عشان ايه؟ عشان في ناس معينه فيكم بقى لها 30 40 سنه قيادات، خلاص تركن توسع لغيرها، لا ترشح يقول لك لا ده شرط غير لائحي وعايز تحرم الجماعه من خبره الناس. يا عم الناس اللي تقول انت خبره وانا مش خبره، انت هتحكم على نفسك انك خبره بالعافيه؟ وبدات تسريبات وبدا لا يتعاون الاخ محمد عبد الوهاب اللي هو امين عام الرابطه اللي مسؤول الاخوان المصريين في قطر، واللي عليه علامات الاستفهام اللي ذكرتها بوضوح. يعني هيرد يدافع عن نفسه يقول برأ نفسه الله يوفقه، يعني انا لست حريصا على اتهام احد، لكن في علامات استفهام كبيره. قول عن الاخوان ليله ما احنا في 2014 بنودع نمشي يرفع السماعه بيقول لي معلش فضيله الشيخ كنا عايزين نعرف هو اسم رئيس وزراء قطر ايه عشان عايزين نبعت رساله شكر. انا ظنيت في تغيير وزاري وانا ما اعرفش، يعني قلت ربما يعني رجعت اسال حد قال لي عصام انت مجنون في ايه؟ قلت له انا والله انا ظنيت في تغيير وزاري ولا حاجه حصل ما اعرفش. لا في تغيير ولا يحسنون. فانت متخيل واحد عايش بقاله 30 سنه في بلد مش عارف اسم رئيس وزرائها؟ يا ما شاء الله يعني قد ايه يعني. احنا طبعا ما المساحه بالمقام طبيعي، انما في النهايه مش بهذا الشكل يعني. طيب انا بس ده الشاهد يعني. فعطل الدنيا نفس الحاله لما طلع قرار الانتخابات ده، برضه في ملفات متعلقه انا بقول معلومات لم يتعاون فيها زي ما تعاونش قبل كده مع مكتب الخارج وغيره بتفاصيل طويله مش ده سياقها يعني. طيب احتالت هذه المجموعه على ان طب يا جماعه لا الواضح الاستاذ ابراهيم والناس معاه مصرين على انتخابات، خلاص احنا بتوع الانتخابات. بداوا يلفوا على الناس ويروجوا حاجات ما عملوهاش على انهم عملوها عشان تبقى ده دعايه اشبه بدعايه انتخابيه. لكن جاءت احكام الاعدامات الاخيره. للاسف من الشيء السيء اللي اتعمل برضه، يعني في من 3 4 ايام نزل لكم الاخوان رساله بعنوان رساله الى الصف، صح ولا انا كذاب؟ ما اتعمل انجاز ايه وعملنا ايه وتحركنا ايه؟ 90% من اللي مكتوب من الانجازات اللي اتعملت دي عاملها افراد مالهاش علاقه بالاخوان او بشكل شخصي. فانت جاي تنسب لنفسك ليه حاجه يعني مش شغل شوبش، فمش هتشوبش في فرح يعني، دي اعدامات.
بل في تفاصيل مش هقدر اقولها دلوقتي. كان في تحرك علمائي افسده مجموعه الدكتور محمود حسين بايه؟ نسبوا ان هم اصحاب الميعاد وهم اللي بيحركوا وهم اللي بيعملوه، وقالوا تحديدا اسم الاخ همام علي يوسف ان هو اللي عامل، وطلع مش صحيح، واتلغى الحمد لله الميعاد بسبب نسبة ما لم يفعله الناس لانفسهم. طيب قال لك خلاص انتخابات، احنا بتوع الانتخابات، ودي طريقتهم ان هو عايز هيعملها بالتربيط. ولكن جاء ظرف الاعدامات والناس طبعا سخط. يعني ايه تعمل انتخابات والناس، يعني انت ما بتتحركش على اعدامات الناس، بتتحرك عشان في انتخابات؟ واي حس وذوق وفهم ناس عندها المصيبه دي جاي انت تعمل انتخابات. طب ماذا تم؟ الغيت، ان اتاجلت الانتخابات، تبقى في 6 شهور لجنه تدير مده ال6 شهور، تهيئ الاجواء وتقوم بعمل يعني لملمه البيت الاخواني من الداخل. طبعا انا ما اعرفش اسماء اللجنه وما حبيتش اعرف ولا عايز اعرف، عشان بس يعني ربنا يوفقهم. انا لا ابغي من هذا الامر الا ربنا، لان يا جماعه الاخوان كيان مهم، اتفق اختلف حب اكره شئت ام ابيت، في كيان منظم مهم. ما تبصش على ان انت زعلان من محمود حسين ولا ابراهيم منير ولا فلان، مع حفظ الالقاب يعني مع احترامي للجميع. لا، في كيان مش دول اللي عاملينه، في كيان ناس مخلصه ماتت وتعبت فيه واسسته تاريخ طويل مالوش علاقه بالكلام ده. وده كيان، وده كيان ملك للامه، مش ملك الافراد ولا ملك التنظيم بافراده بشبابه بمؤسساته، مش ملك افراد. فانت يهمك ده كيان يكون مهم، اني يكون صحي، يكون قوي، يعود الى نشاطه الى حيويته. فدي مهمه. اللجنه دي انا مش عايز اعرف تفاصيلها، الله يوفقهم. مطلوب منها ال6 شهور دول ان هي تعيد لحمه الصف الاخواني، تعيد احياء الملف اللي حط العصا في العجله الدكتور محمود حسين واخوانه. ما اعرفش بقى عن حسن نيه سوء نيه، دي عند ربنا مش بتاعتي، لكن لم يكن فيها اجراء جاد منهم. طيب الانتخابات الغيت يعني، وليس ده قرار الاستاذ ابراهيم ولا قرار حد، يعني افهموها، يعني ان الاجواء السياسيه لا تسمح. انت في اعلاميين بيقعدوا في قنوات الله اعلم بحالها، فانت ساعات جاي تعمل انتخابات، يعني ما فيش ابدا، يعني لازم الناس تبقى يعني قاريه المشهد. فالناس ما بتقراش المشهد ولا بتقرا حاجه، هي دي المصيبه. الناس بص على اني الا هنلحقه دلوقتي، تلحق مين يا عمي؟ بص اقرا الاول المشهد يسمح ولا لا، هو ده مشهد يسمح بالانتخابات دلوقتي اساسا؟ فطبعا هذا الالغاء يعني ان لا، وازاي يعترض مجموعه الدكتور محمود حسين ومن معه على هذا الاجراء والقرار من الدكتور الاستاذ ابراهيم منير، وانا مش عارف هم بيعترضوا على ايه. ما هو ده نفس اللي انتوا عملتوه في 2015 معانا، مع جهات منتخبه، وكانت لسه اول سنه، لسه قدامنا 3 سنين. وخدوا بالكم غيروا اللائحه اللي عملناها، وده نكس للعهد شرعا، ولغوا حكايه المراه والشباب دي، روح عدد الشورى ب 25. وانا مش قادر انسى الاخوات اللي قعدنا ندافع ونحامي عشان حقيقهم. طلعت واحده منهم تقول لك والله يا اخواننا، اخواننا اكرمونا ومنحونا هذه المنحه وسحبوها، هم احرار خلاص. في عقليات تجننك. الشاهد في الامر ان يا اخواننا، اذا الخطوه دلوقتي، انا طبعا يعني مش الانتخابات اللي هتصلح شان الاخوان بالمناسبه، ولا كل تفاصيل. احنا ما بنقول يكفي ان الاخوان على الاقل تزيح على جنب كده بعض الشخصيات اللي كانت معطله اللي عمل، معطله لكل اجراء، ولا تبحث الا عن المنافع الشخصيه. موجوده موجوده. عايزين الاخوان تبقى جماعه الاخوان بتاعت الجميع اللي كان كعادتها، جماعه الاخوان اللي كان خيرها بيغرق اللي براها وما ينساش اللي جواها. مش بمشي ناس شباب منشوئه وما اديش ولك لا اصله بيعارض القياده الربانيه. يا عم روح، هو بنجيب اهلك، عيب، ده ما يصحش. ده مش سلوك لا الاخوان ولا سلوك حد عاقل ابدا، ده سلوك الجعان مش الاخوان.
اللي جعان وفجأة جه في الإخوان،